قشطة يا بوب. قلبي. يوسف، بصوا بقى النهارده هنلعب لعبة حلوة. مية. دي كام؟ 100 جنيه. دي ايه؟ 100. دي ايه؟ 100. 100 جنيه. ركز يا يوسف، هنبدأ بيوسف الأول، خلاص؟ 100 جنيه فين يا يوسف؟ هنا. هنا صح؟ فين ال 100 جنيه؟ ايه. هو ده يعني الدور. فين ال 100 جنيه يا يوسف؟ اهي. هنا؟ يا ابن الايه صح؟ عرفت منين؟ مركز عليها. ركز عليها. تعال في ال 100 جنيه. دي ايه؟ 100. دي ايه؟ 100. دي ايه؟ 100 جنيه. دي 100 جنيه. 100 جنيه يا جماعة. 100 جنيه. دي كام؟ ماشي، يلا تعالى حطها. يا بشر، حطها والله. يا قوم، الدنيا كلها تشهد. انا بقول الدنيا كلها وبسمع. خلاص طيب. دي كام؟ 100 جنيه. دي كام؟ 100 جنيه. 100 جنيه. حتى مش هتخش ال 100 جنيه. اهي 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 اهي. فين ال 100 جنيه؟ هنا؟ ايه يا ده؟ عم عيب عليك. عرفت ازاي؟ عرفت منين؟ عرفت منين؟ ايه ده؟ طب حط يلا نشوف. انزل انت بكتير. ما انت حط اللي معاك دي. سبحان الله. ايه؟ ايه ده؟ انا ما ركزتش. ماليش مالي دعوة. يا عم. طب انا ما اعرفش تحطها فين. ماليش دعوة. مالي يا عم دلوقتي. ايه ده بقى؟ سبحان الله. طب يا ترى ال 100 جنيه فين؟ طب انتوا حطوها فين وعلبه طيب؟ انا ما اعرفش. طب اسمي الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. اخد دي. ارفع طيب. يا رب بسم الله، بسم الله. ايه ده؟ ايه ده يا بابا ايه يا ده؟ عم ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ لا خد بس انا كان إيه ده؟ عندي اصلا والله. ايه ده؟ 100 جنيه دي. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ طب ده- الله اكبر. ايه ده؟ ايه ده؟ مش ممكن. ايه ده؟ ايه الرزق ده كله؟ ايه ده؟ ايه ده؟ مش ممكن. يعني اصلا انا اللي كان عليا. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، الله اكبر. انا اللي كان عليا العب. ماليش فين؟ طب ده رزقي. ازاي انا 100 جنيه؟ ده الارقام. ده الارقام. يا عم انت خمان. عشان انت بصيت في الرزق. الشيخ نصب علينا. ازاي؟ الشيخ ازاي؟ الشيخ بينصب. كده كان حرام. الشيخ نصب عليا انا. الشيخ نصب عليا. ادينا من جنيه وخد الالاف. ياخد 1000. خد غور بتاعي. وراح موقع. الفكرة من الفيديو انك طول ما انت مركز مع غيرك وبتبص للي في ايده وبتنشغل بس انك ما تشيلش عينك من عليه، فتأكد بان اللي هتحصله هيكون اقل بكتير من اللي ممكن كنت تحصله لو انشغلت بنفسك وتوكلت على ربك وسلمتها لله. فاشتغل واجتهد وجد واتعب، واكيد بإذن الله هتوصل للي بتتمناه ونفسك فيه.